السلام عليكم خوتي، جينا لكم فيديو جديد، نتمنى يكون كيعجبكم هادشي اللي كنديرو. ما تنساش abonner، j'aime، commentaire، partage، والتفاعل ديالكم راه كيشجعنا. انستغرام ديالي اللي بغيت تواصل معنا، صيفط لينا ميمزات، ريلات، اي حاجة مرحبا بها وشكرا. ونبداو الخرجه اللي غادي نخرج بها من القهوة فاش غادي نربحو نيجيريا. ديروها والليلة رملوها. هو راه ما كاينش اللي ما فرحش هاد الفرحة هادي الصراحه. البارح اللي خرج هاد الخرجه هادي يقولها لينا في commentaire. احنا جينا. عيني الحسد اخي، احنا جينا، احنا سايقين الماشينه. واللي ما بغانا يعطيه الموت. الصراحة اللعابه بينوا على واحد القوة بدنية البارح راه هائلة بزاف. عرفتي راه او ما كاين الدق والعصا في داك الماتش البارح، كيبقاو عليك هذوك ديال هوك الكولاسه وداك الشيء، فهمتي؟ هادشي راه ما يمكنش كولاسه واش وصلت لديك الدرجة. تماما حنا لقيناها باردة. طاكي اللي يتدرب على هاد الشطحه من دابا فاش غادي نتاهلوا لل finale، واخا هو راه تاهلنا هاد الشطحه هادي ديال ال finale هادي. الله يرحم التسوكين، ويا ربي نديو الكاس ونفرحوا يا ربي. كرهناش. جدي في 1940 يختار لقب العائلة. بن دحو، بن دحمان، بن دحمان، بن ديمراد، بن دمدم، بن دادا. بن دودة، بن دح، بن دمدم. ضحكاتني هاد بن دمدم. واللي كان راه شي كنيات كانوا كيختاروا جدودنا شحال هادي. راه بزاف راه كاينين شي كنيات يقراو معاك بعض المرات راه كتبقى تعجب فيهم، كيجاوب ما عرفتش كيفاش طاحوا عليهم في راسهم، ما كتعرفش. مبروك علينا، مبروك علينا. الا كنبكي، كنبكي بالفرحه. اشير هادشي كيخرج لك بدون شعور باش تتحمس والله. انا وانت وكاع الزليجيه وبحال بلادي محنصي. ما سالاوش الاحتفالات البارح، باقي اليوم. راه شحال هادي ما شفنا بحال هاد الاجواء الصراحة، راه هي السيريه والله. 1 hour later. الدكالي النصيري. ولكن راه شي هذيك اللي طاكا بونو راه ما يمكنش، هذيك راه ما كتوقعهاش. هادشي راه ما عمر دار شي حارس مرمى في العالم. والله الحالة اللي شدات فينا. المرة تحركت. بسم الله. المرة تحركت. ولكن راه شي لقطات كيضيعوا فيهم كواري ولا هادي، راه شي يطيح عليك النص ديالك، عرفتي راك شعواج كيشدك واحد العصاب راه ما يمكنش. راه البارح هادشي راه مباراة على الاعصاب، ها هو كتحس براسك كترعد. No, God! No, God, please, no! No! سنشاهد اجمل نهائي في كأس افريقيا. وراه بصح هاد الماتش هذا يكون نقي مع السنغال، كتلعب كورة فهمتي، ما عندهاش مع داكشي ديال الحكام تبكي بزاف وداكشي. راه المصريين راه طاحوا معاك كل شوية بدا لك يبان لك كيبكي لك على الحكام، وطاح هنايا طاح هنا، والماتش يدوز مقتول. اللهم السنغال بعدا يدوز ماتش نقي ناضي واعر، ونتمناو ان شاء الله داكشي اللي بغينا. راه في راسكم غير بلاشي ندير طوموبيل ويجي بنادم يكلاكسوني عليا. هي الصراحة راه أي واحد غادي يقول باس لهاد اللعيبة، ولكن يقلب فين غادي يشريها. أصلا هنا في المغرب الديرة مشات. تضحكوش ليه؟ أمجنن شعب. والله إلا المغاربة أمجنن شعب بالرجولة صراحة. هادشي راه بقاو عليه ضرب كوتسيزو خونا الغاز ديال الكعبي. الواحد خاصو يكون متسامح ويخفف شوية من العصبية. أنا صراحة عيان من مقطع الشجرة كاملة ما دار والو. كيترقد وتنوض مور العصر. تخلع من راس والله شي بلادي بالله. واو شي طرا ليك صافي، عرف راسك وصل شي stage الاخر. الى دينا الكاس علم الله اش يوقع. خونا ضرب ساطو في بلاصتو طاح هكا. ودابا راه المشكلة إذا ربحنا نتسطاو ولا خسرنا نتسطاو بجوج. انت تتكلم جد؟ لا حول ولا قوة الا بالله، والله ما اعرف غير منك دلوقتي يا ابو حميد. هادي حالتنا البارح كاملة. هاي شوية كان عايز كتلاقي القلب هبط لقى السكر تاع لقى ال tension شدتني دوخه. حمايمتي الحمد لله على السلامة. الحمد لله ما سكتش لينا القلب والله. الله يسر. هاد اللقطة هادي بغيت ندوزها حيتاش راه هاد التدويزه اللي دار ليه راه ما يمكنش. شوف شوف. ديه لنيجيريا وجابوا المغرب وشاف. ربنا يخليك. هو الصراحة اللعابة بيناتهم واحد الاحترام كبير، وتبارك الله راه داروا جهدهم والله، تقاتلوا وكل شيء، تبارك الله عليهم. دياز مثل الجمهور طيحة ديال السي ابراهيم. الي السي ابراهيم، الي السي ابراهيم، الي السي ابراهيم. نساليو بواحد ال reel واللي وصل لهنايا شكرا ليه وشكرا على التفاعل ديالكم، كتسيبورتيونا ونشوفوكم في فيديو واحد اخر ان شاء الله، ونخليكم مع هاد ال reel زايا زايا وديما مغرب.